السلام عليكم. شوفوا يا جماعة، أنا هنا exact راني في شعيبية في l'îlot 1، شعيبية ولاد شبل بير توتة. شوفوا يا جماعة، أنا شريت social هنا كيما راهم شاريين كاع الناس هنا، راهم هنايا بالك واحد 10 شاريين، واحد 15 مغلوقين، الله يسهل عليهم. أنا نحوس على نفسي. شوفوا يا جماعة، أنا واحد باع لي، شريت عليه عندها واحد 5 سنين هكذاك، بعد دار عليا، دار لي هادي في هادي، كل خطرة زيد لي، كل خطرة زيد لي، بعد رفد بيا دعوة ذيك، ومن بعد زاد المرأة تاعو دخلت مع الشكوى هذيك وطلعت l'OPGI وكذا، وقالت لهم راجلي باع لي الدار ودار منا ولينا في كل خطرة في دار شرع. هيا ومن بعد حكموا علينا في زوج بالطرد، وكان دراهمي راحوا، السيد ما بان تما، غير شافوا حكموا. كانت المرأة تاعو تجي، هو ما كانش يجي، كي شافوا محكموا ولا ما تليفون وطفاه. شوفوا يا جماعة، أنا جاو ليا الدولة، جاو ليا les gendarmes، جا l'huissier، زوج من l'OPGI منا، عاودي سمانة في يدي، قال لك سمانة في يدك ترفد قشك والله يسهل وين تروح. donc يا جماعة هذا حق، احنا في البلاد هذه واش عندنا حق؟ عندنا حق السكن، حق التعليم، حق الصحة، وحق العمل. انا داير dossier social في بيرتوتا، بلدية بيرتوتا، دائرة بيرتوتا، 20 سنة طالوها عندي 20 سنة، الى يومنا هذا حاجة ما تسعى. شريت انايا المكتوب اللي كان عندي، الفراكات اللي كانوا عندي شريتهم دار انا باه نستر ولادي. اخرتها راكم تشوفوا يا الدار هذا حق. شوفوا يا جماعة، شوف سمانة قال لك في يدك، سمانة نجي ونلقاو الدار فارغة، ربي قال هكذا. كاينة الدولة اللي ترمي ولادها برا، تشرد ولادها، والله لا والله غير شي مؤسف، شي مؤسف، نوكل عليهم ربي. والله غير جميع اللي كان عنده ذرة تاع مساهمة في هذه نوكل عليه ربي، نوكل عليهم ربي، نوكل عليهم. انا باش نريقليها بالتشيبا والله نعرف روحي نخرج برا. هذه تاع تشيبا هذه كيما راهم يقولوا بالتشيبا، والله نعرف روحي نروح برا وما يدوه دورو ما يدوه. حسبي الله ونعم الوكيل فيهم. وراهي جاية الشتاء وراهو جاي البرد، وين ندير ولادك؟ ما قراو، ما خلونا نخدمو، ما كان والو، هكا وهنا هم جاو، هم راحوا، هم جاو، هم جايين، هم داو، اللي طبطب نقول هم جاو. حسبي الله ونعم الوكيل. شوفوا يا جماعة، شوف وانا راني ساكن هنايا عندي 5 سنين، وانا ساكن هنا في شعيبية مع ولاد صالومبي في l'îlot 1، في شعيبية في l'îlot 1 مع ولاد صالومبي، مع ولاد بيكور، ومع ولاد زرادة، الله يبارك، جيران ما شاء الله، ما شفت منهم والو، ما شافوا مني والو، جيران كاع شاهدين معايا. حسبي الله ونعم الوكيل. شوفوا يا جماعة، شوف. شوف وين تروح، وين تروح، وين تروح، الله يرحم والديك، وين تروح، وين تروح يا الله، يا الله، يا ربي كن معنا يا ربي، يا ربي إني أبرأ من حولي وقوتي وألتجئ إلى حولك وقوتك يا رب، يا ربي، يا رب، لا إله إلا أنت سبحانك. شوفوا يا جماعة وين تروح، كون واحد عنده وين يروح. قسما عظما غير دوك نرفد قشي ونعيطلهم نروح نرميلهم المفتاح في l'OPGI هذي. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل فيهم. لا إله إلا الله. هكذا قال ربي. احنا دولة مسلمة يعني. وين ترمونا في الشتاء هذه والبرد هذا وين؟ لا حول ولا قوة إلا بالله.